السلام عليكم البنات، جاسبر تكونوا كامل بخير وعلى خير. اموركم مليحه. اليوم رحنا لو 31 ديسمبر. غادي نحط الفيديو ان بو بلو تار. اليوم رحنا لو 31 ديسمبر 2019. ان شاء الله دون كالكو زور نكونوا في 2020. يدخل عليكم ان شاء الله هذا العام الجديد بالصحه والسلامه والهنا وراحة البال و واش نقولكم. اللي مريض ربي يشافيه، واللي متمني شي حاجه ربي يعطيها له في هذا 2020 ان شاء الله. ما نطلبوا والو البنات، نطلبوا الصحه والسلامه وراحه البال. هذه هي هذه الدنيا. واحد واش يطلب الصحه اكثر من اي حاجه. كل شيء يمشي ويجي والصحه تمشي ما تولي. البنات اليوم جيت معاكم، راني في اوشان اوبان. جبتكم معايا، ماشي جيت معاكم، جبتكم معايا تحوسوا. جبتكم الاوشان اوبان. اختي راها جات البارح وقالت لي لميا دي شوز انتريسون، كيما لا فيسيل موان 50%. فيها الالكتروميناجي، فيها شحال من حاجه. عجبني بزاف بزاف. الاوشان اوبان في لو 31 ديسمبر نبغي نمشي ندير لي كورس. بورطون ما عندي ما كان خاصني نشري. سورتو بغيت نشري لو جوير ما فيه هبلتني ماما لا كوزين لا كوزين لا كوزين. الوغ قلت بوركوا با اليوم جو سي كي مات تو ا 50% لي جوي وهكا شي صوالح تاع الدار. شت تانيك البنات هنايا هي كوم جور دي بلاد. ماشي ما عجبونيش الحق، ملاح مي ما كانوش en promotion. Ils étaient à 40 euros. Alors je me suis dit on freine un peu ان شاء الله. pourquoi pas quand يجيو لي soldes نمشي نشوف كاش حاجه تاع الدار. انا هنا وقت لي soldes نبغي لي دغا البنات، لي دغاوس ولي سيرفييت دو تواليت. لا فيريتي سي لو توب. ولا الماعن، الماعن انا نهبل على الماعن. وين ما نمشي البنات، ما نمشي بلاد واحده اخرى فاكونس خاصني نمشي للحانوت تاع الماعن. مانيش عارف عقلي مع الماعن، نبغي حاجات جدود وحاجات ملاح. هنا البنات جيت شت حسوا اختي راها وراتلي كوم دي بول تاع الزاج كبار. هما بوغ اون سالاد دو فروي. ولا ماشي كبار بزاف، هما راني ماشي نوريلكم. ماشي كبار بزاف مي ملاح. tu mets une salade de fruits ولا ديري carrément le jus de fruits وديري des tranches de citron ولا des tranches de orange ولا les tranches de اي حاجه ولا le glaçon. آه وتحطيهم هكا اطابل افيك دي فيغ فيهم يلوش. تاع القرن ماشي زاج البنات، هو كلشي زاج غير لالوش تاع القرن. سي بيان في لا فيريتي باش واحد ما تسرسلهش. فوالا هاي راني وريتها لكم. البنات قطعت لو سون هنايا باسكو الحانوت راه هنا معمر. لو غران سورفاس راه هنا معمر وراه الحس قوي ولا ميوزيك قويه. ما نديرش الغلطه اللي درتها الخطره اللي فاتت، درت لا ميوزيك في لا تلفزيون ويوتيوب ما بغاش تلونسي لي لا فيديو حتى شحال، وحنا نعاودو حتى زبطوا لنا ان ميساج كوم كوا راه عندكم الغنى اي سي لو دروا دوتور. الوغ سي بور سا نحينا عاود كامل لا فيديو. دروك راني كي نخرج كي تسمع الغنى نحيت، كي نسمع هكا لي بوب نحي. الوغ قلت بوركوا با نهضر هكذا فاسيلمون نحي لو سون باسكو انا بجودي راسي وجعني والله. نهار لي كورس عييت بزاف. هذا البنات ما شريتهاش، شريته با سولدي. الاخرين لي بتي زيتي موان 50%، هذا يتي با موان 50%. فوالا هنا البنات جيت لو غيون تاع لي سوشي. انا نموت على لي سوشي. جيت لو غيون تاع لي سوشي سا مي دون دي زيدي. انا نديرهم في داري وحدي. البنات هذا واسم روز، تشليه مليح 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 من الماء وتخليه شويه في الماء باش ينحي له هذيك البيوضيه. باش الماء يولي كلاغ. كي الماء يولي كلاغ ديري الروز تاعك عادي يغلي. الا درتي غرفيه تاع روز ديري 3 غرافي ماء وتخليه يعقد يجي كي لاكول. وتشري هادو لي فوي دال وديري الخل سكري لو فيناغر سكري من بعد شناهو. هذا ما كان ما ديري لا ملح لا والو. وشوفي غير مورسو ما كان والو، دو مورسو ا 5,90 €.
et c'est que du riz avec une tranche de saumon ولا du poisson cru. هذا ما كان. فوالا هنايا البلاصه تاع الحوت راه هنا البنات، تيكيات ترفدي وتقعدي تدوري ديري لي كورس تاعك باش عاد تولي. Non. Regarde, tu as vu? C'est bien, ça te donne des idées. C'est une bûche aux fruits. Regarde là. Très bien. البنات راه معمر من اكشن فيلمي لكم كل شيء، سمحوا لي. فوالا ولا البنات هو درت لي كورس تاوعي، شريت لا كوزين لبنتي، شريت هادو عجبوني اون فيت، ديري فيهم لي فروي، ديري فيهم اون سالاد دو فروي. يا لا لوش ان بلاستيك، يا لي فيغ، هذا اون فيغ مي لا لوش الي ان بلاستيك. فوالا عجبني موان 50% البنات، كان يدير 24 € 95، شريتها ب 12 €. تاينيك هاد لو دغا au lieu de 30 € خلصتها ب 15 € تاع 2 بلاص لي غران لي. فوالا وهنا البنات كي نطيح في لا ليسيف، شريت لا ليسيف، شريت لي شامبوين تاينيك جيل دوش. فوالا طحت فيهم اون بروموسيون لا ليسيف، نشري بالكارطون. ها تحت هذا اللون. فوالا بغيت تاينيك كي ندير لا ليسيف تاعي سوا ان بودر سوا ليكيد، نزيد هذا شويه كوتي كاجولين مليح، تجي الريحه تاع الاش تري تري بون، ça sent très très bon après, ça sent bon. فوالا شريت لو بان ساندويتش ا مي زانفون، درت غير دي كورس خفاف. البنات هاني وليت معاكم، اليوم راني ماشيه ندير معاكم لي نيم راكو شتو لي غاليت دو ري. البنات نفوت لا فيديو في الساعه باسكو سي تري لون et c'est très long à préparer, c'est pour ça راني نفوت لا فيديو في الساعه. هادو البنات هادو سي لا فيرميسيل دو ري الروز، لا فيرميسيل تاع الروز. وهادو سي لي شامبينيون شينوا يابسين، ديريهم في الماء باش يطراو. هنا راني نقيت لي كروفيت، درت الماء سخون، وهنايا درت زيت الزيتون في المقله، درت البصل والثوم، قليتهم وزدت معاهم شويه تاع لي كاروت غابي. انا هذا اللي ندير لي كاروت غابي والبصل والثوم زيت الزيتون. هنا لي كروفيت شريتهم طريين، حبات كبار ما شاء الله، قطعتهم بلو سيزو باش هكا كي ياكلوهم ما يجيش مورسو كبير. فوالا سي تو. هنا البنات تأدوا تزيدوا لي ميات تاع لي كراب ولا كيفاش يقولوا له لي نوا سان جاك مع لي كروفيت، سي تري تري بون. انا ما راسي دار الغاشي ما نجمتش نزيد، ما صبتش شي صوالح ما صبتهمش. بغيت ندير معكم حتى ان غاتو بور لا فيت مي ما صبتش الماسكاربون، راه شحال من حاجه لي غيون ايزيتي فيد الغاشي بزاف. فوالا هنا تقلي غير شويه ما تكتريش، ديري الملح والسكنجبير. انا ندير غير الملح والسكنجبير، الجينجامبر اون بودر اي لو سيل. البنات je supporte pas, je peux pas manger les branches تاع لو صوجا، je suis allergique. شوفوا هنا البنات هذا لي شامبينيون شو كيطرا ولا كي الكويغ تقصيه مي لي تري بون كي ديروه الى ان غو في لي نم تاعكم، دقدقوه هكذا والبلايص العاصين ما ديريهمش كما هو داك راني حاطه تاع تما، هذاك عاصي ما درتاش ما يشقاش، غير كي تاكلوه يجي عاصي بزاف فمكم، ما غاديش يعجبكم.
الوغ خايلاه ما ديروش. عاود هنا تقصو اللي هاني نقصص بالمقص دو كويزين البنات، تقصو هكا ض باش هكا يجيكم ميم يجي شباب لا كولور. تاع بليزيوغ كولور في لي نام، تاع لو نوار لو اورانج لو بلون، كاين بليزيوغ كولور. فوالا ما نكترش انا البنات الزيت، هاود راه نشفت. هنا لي كروفيت راهم عندي طايبين، غير شويه يسخنوا. هذا ما كان باسكو يعاودوا ينقلاو في الزيت، سا سار ريان. اي فوالا دروك البنات هذاك هادوك لا فيرميسيل شينوا، لو غي هكا كي لا فيرميسيل. هاودا كي درته في الماء صفيته، دروك نقصه تانيك بالمقص ونخلطه مع الاخر. سي فاسيل البنات، ما فيش حتى الخدمه. الخدمه اللي اصعب حاجه اللي فيها كي تنقي لي كروفيت غادي تطولي، ماشي حاجه اخرى. الماء يكون الماء عندك سخون، ديري لا فيرميسيل مع الشامبينيون، راكي تقلي البصل تاعك والثوم، تعاودي ترمي لي كروفيت تاعك. هذا ما كان. وغير قلت لكم ميتي غير الملح وسكنجبير اون بودر. هي اللي عندها سكنجبير طري ديرها مغسول طري، بصح اللي ما عندهاش سي با غاف اون بودر. البنات انا ما نزيد لا معنوس لا والو، حنا ماكلتنا تاع العرب فيها كلشي اصبور معنوس. وهذا لي نام ما يجيش فيهم المعنوس. زعما كان اللي يبغي يدخل حاجه جديده، انا ما انا نبغيهم هكذا. ديجا لا سيمين ديرنيير اللي شفتو كي درت العشاء لولد اختي، راني شريت لي نام وما جاونيش بنان. انا نبغيهم هكا نديرهم. فوالا. وفايزة regarde tu vois la vidéo fais pareil ne me dis pas tata j'ai envie des nems. طيبي تعلمي. كاع الشيء هذا انا وتعلمت من لي فيديو كيما كاع الناس. شفت لي الشينوا يديروه، دقته عجبني، رحت اليوتيوب شفت دون دي سيت شينوا، شفتهم كيش يديروه وليت ندير حتى انا. اللي تتلف له يمشي اليوتيوب يتعلم. فوالا هنا البنات درت دو غران كويير دو صوجا. هو كان خاصه شويه ملح، بصح قلت ما نديرش الملح هكاك، لو صوجا مالح. فوالا ملح. ما درتش ملح، غير صوجا مالح. الوغ درت 2 معالق جاني هذاك هو. البنات هنا في هذه الطبسيره كاين الماء، رفت ان طورشون بروبر. هادو جدود لاكو عاقلين شريتهم من اكسيون، لا فيغيتي عجبوني كبار. هما هادو لي فوي تاع لو غي، لي غاليت دو غي. فوالا تسمخوهم غير هكذا في الماء من بارد ما كانش مشكل، ماشي خاص يكون سخون ولا من بارد معليش، غير باش لاباط تطلق روحها باسكو دروك راها يابسه، تطويها على 2 تنقرض. الوغ كي ديريها في الماء تطرى يولي طري. هادو هما سر تاع لي نام باش يجيوك دي نام شينواز. هنا البنات رفدت هذا لو طابي باسكو دروك كي لينا مدخليهم في الماء يولي هذيك لاباط تولي كي لاكول. فوالا تولي كي لاكول. فوالا هكا تلويوه البنات. هي من الاحسن البنات تشريو الورق شويه كبار، انا شريتهم صغار. وكي تقطعوا لكم سا سا غيان تبدلي لوي وزيدي واحده اخرى، ديري 2 فوي يجيوك ملاح تايني. بقيت انا ندير 2 فوي في ان سول نام، ندير 2 فوي اون سول فارس، ندير 2 فوي ولاو يجوني غايه. نيزيتي با البنات، راه الماكله هكا خفيفه سي فيت في، والدراري يموتوا عليها. الدراري سقطيين يبغيو هاد الصوالح. ولا البنات ها هو عشاتنا. مشيت تعشيت عند اختي عرضتني فوالا اون سالاد افيك دي فروي دو مير. C'est moi qui t'ai acheté la cuisine. Et serre.